السلام عليكم. عليكم السلام. معايا عرض هايل، تشتروا برفان رجالي وعليه عرض هايل جدا. هو انت اسمك ايه؟ طيب معايا عرض تاني، تشتروا مكانتين حلاقه وعليهم ولاعه هديه. مش ترد على السؤال الاول يا جميل؟ شكلكم كده مش عايزين تشاركوا. شكرا. رايحه فين؟ احترم نفسك بدل ما اخلي القهوه كلها تتفرج عليك. طب احترم نفسي ازاي؟ تحترم نفسك كده. غوري تحتك القرف. ايه الروقان والدلع اللي انت فيه ده؟ فينك يا عم رامي تيجي تشوف؟ بقول لك ايه، ما تجيبيليش سيرته بقى، انا مش عايزه اتجوزه خلاص. لا يا شيخ، امال ايه مود النحنحه اللي انت فيه؟ ما بيسالش فيا خالص يا كاميليا. يا عيني، معلش. خدتي الدواء؟ لا. ليه؟ كده مش عايزه اخد الدواء، انا خلاص زهقت. وبعدين في الاخر انا عرفت ان اللي عندي ده عمري ما هخف منه، ملوش اصلا علاج. انا بس محمله بابا عبء على الفاضي. اولا انت مش محمله بابا عيب، ثانيا طالما مش هنخف يبقى نصاحبه، يبقى الدواء بتاعنا كل يوم لازم هو يطمن علينا واحنا نطمن عليه. كاميليا بقول لك ايه، سيبيني بقى عشان خاطري، مش عايزه اخد دواء. انا كيفه ان انا اترهب من وابعد عن كل الناس، كنت عملت كده وخلصت. بقى بالذمه ده اسمه كلام؟ لما الجمال ده كله يترهبن ويبعد عن الناس، امال مين اللي هيحب ويتجوز ويملى الدنيا كلها عيال؟ انا بجد خايفه، انت مش فاهمه انا خايفه قد ايه، خايفه اخلف عيال زيي. والله كل يوم بخاف انزل اتجيلي الحاله وانا في الشارع. ما هو عشان ما تجيلناش الحاله واحنا في الشارع يبقى لازم ناخد الدواء. كمالي انا بجد زهقت. انت مش فاهمه انا حاسه بايه، انا حاسه ان كل يوم في مليون واحد بيصرخ في دماغي طول الوقت. انا مش عارفه انا عملت ايه عشان يحصل لي كل ده. انا بجد ما اعرفش. معلش. طيب طيب، ده مين جاي الساعات؟ ده ايه الكلام ده؟ هتكسر الباب. قلت طيب. ايه يا ولد؟ هتكسر الباب. في يا اما كنت فين؟ بقالي ساعه بخبط على الباب. هكون فين يعني؟ قاعده متهببه مستنيه المعدول. المعدول ده بقى اللي هو انا، ها؟ ايه يا اخويا انت كدك واكسه اللي عمرك ما فرحتني، على طول ايد ورا وايد قدام فاضيه، عمرك ما جبت لي حاجه. نفسي احس اني مخلفه راجل. ايه ايه ده يا سيدة؟ ولا في ايه؟ انا مناخيري ما تكدبش ابدا، انا شامم ريحه كباب وكفته في البيت ده. ايوه ولا الجيران من الصبح مش راحمين حد، مش عاملين حساب الناس. جيران علي انا برضه يا سيدة. الجيران اقطع دراعي المكان الكباب والكفته في البيت ده. يعني انت كنت هتبات عند عادل، ايه اللي جابك؟ عادل مين والناس نايمين يا حاجه؟ انت مش قلت هتبات عند عادل؟ انت مخبيه كباب هنا. انت بتعمل ايه؟ بدور على الكباب والكفته يا حاجه. كباب اهو. بتشتغلين هنا يا سيدة؟ الكباب والكفته هم. بتخبي على ابنك صباعين كفته وحته لحمه، ماشي. بسم الله الرحمن الرحيم، الله اكبر. طول عمري اقول الشقه دي مسكونه، احنا لازم نعزل. مسكونه. شوفي طالما اللي ساكن البيت ده حاتي يبقى مفيش مشكله عادي. انت بتعمل ايه؟ باكل، جعان. طب ده عشاء النهارده وغدا بكره. طب اقعدي بس عشان عايزك في موضوع مهم. اقعدي. انا مسافر. سافر يا اخويا والقلب دعيلك. كده اهو، من غير ما تقولي لي راح فين داهيه. رايح فني داهيه. راح ايطاليا. هما طالبين بقر هناك. ياما انا بتكلم بجد مش بهزر. هتسافر ازاي يعني؟ اتفقت مع بلح. بلح النصاب؟ وده هتصدقه؟ ده كذاب ونصاب يا ولد. اعمل ايه ياما؟ انا كان لازم اشوف لي سكه اخرج بيها من الفقر اللي انا فيه ده. طب ما تسيبك من كاميليا بنت سميه الفقريه واتجوز بنت زينب اللي بتلعب بالفلوس لعب.
هي مش كاميليا دي تبقى بنت اخوك برضه ولا انا غلطان؟ لا، بنت سميه الفقريه اللي جايبه لنا الفقر، ربنا ياخدها زياده ما هو واخدها. الله، زعلان عليها قوي. طب انت عارف ان كاميليا دي شؤم؟ بعد ما اتجوزت بسنه جوزها مات ومدفون في مقابر الصدقه. يعني لو كنت اتجوزتها انت كان زمانك مدفون مكانه. بقول لك يا اما فكك بقى من الكلام ده، انا بجد مسافر وقلت اقول لك عشان يبقى عندك علم. يا ابني، يا ابني استهدى بالله واقعد، وبكره ربنا هيفرجها. بس قول يا رب. ما انا عمال اقول يا رب، طول عمري عمال اقول يا رب، ما فيش حاجه بتحصل. اهو ما صدقت ربنا سمع مني وهسافر ان شاء الله. وهتدفع فلوس بلح منين؟ ده بياخد فلوس قد كده على قلبه. عادل هيدفع لي وبعد كده انا ابقى ادفع له من فلوس الشغل هناك. اتلب المتعوس على خيب الراجة، وعادل هيدفع لك ويدفع له منين يا خايب؟ هنتصرف يا اما هنتصرف. طب يلا قوم. اقوم راح فين؟ بس خلاص كده قوم. ايه هو ده اللي خلاص؟ انا لسه ما شبعتش. لا يلا يا واد، ده لسه بكره. لا احنا في النهارده مش في بكره. الله، هو انت واكل وحدك؟ طب خدي كلي معايا. حلوه جميله هتعجبك. ايوه. بقول لك يا عبد العزيز، اتقدم في الشقه بتاعت الاسكان الاجتماعي دي اللي منزلها عندنا في الوزاره. يمكن القرعه تجيلك وتاخد شقه يا اخي دي بالقسط على 20 سنه. جمال، حد ضامن عمره؟ عشان حكايه الاصدار ما بحبهاش. عندكم بنات بجهزهم دلوقتي، عايزه تتشاور، عايزه تجهز. يا عالم، ما انا بقول لك عشان البنات، يمكن الشقه دي تطلع نصيب بنت مش 7 بنات اللي عندك. انا عندي 6 بس. انت هتغلط. لا 6 مع ايتم عايشه مع امها وجوز امها دلوقتي، ومرسلها امورها معاها. دي بقت مديره كبيره. يا الله. دي الكلب دي بقالي 2 سنين ما شفتهاش. لا امها هي اللي مقوياها، هي اللي محرجه عليها انها تجيلك او تتصل بيك. لا يا اخي مش قوي كده، حزوره برضه. مش عارف والله. اطوعك ولا اطوع قلبي؟ لا تطوعني انا طبعا. البنات بيشتاقوا لابوهم، والبت مهما بعدت بتحن لحضن ابوها. اسمع مني انا. يعني انت رايك ان انا اللي اروح اشوفها؟ طبعا يا اخي. الله، بنتك ومن حقك تشوفها. مش كفايه سبتها لها؟ وبعدين عايز اقول لك على حاجه، انت المفروض الست دي ما كنتش تتجوزها من الاساس. مالي، كل شيء نصيب يعني. العيط في الفات نقصان من العقل. وبعدين هي خلاص اختارت وسعيده في حياتها وراضيه الحمد لله على كده. انت ما عندكش حد غلطان خالص. ماشي اعمل اللي يعجبك يا عبد العزيز، انا هصلح فيك ايه؟ ما خلاص. انا هقوم دلوقتي اروح اشوف البنت. يعني استنى بس، شوف دلوقتي. صلي على النبي، دلوقتي متأخر. صلي هموت واشوفها يا يا بخت جمال. من زاره، صلي واتملى بنور جماله، صلي. ازيك يا كريم يا ابن الكريم؟ ازيك يا خليله، عامله ايه؟ نحمد ربنا. خد السبحه دي. يا خليله، ده انا بقى عندي دكانك سبح في البيت. بس دي مش اي سبحه، دي من مكه، تاخدها تسبح للي خلقك وتصلي على نبيك اللي يشفع لك. عليه الصلاه والسلام. شكرا، كتر خيرك. خد سبح. لا متشكرين يا سيدي. النبي ما هتورد على جنه. انا اللي مش هورد على جنه؟ والله انت لا هتوردي على جنه ولا على نار اصلا. اكبر بخاطرها. مر بخاطر مين؟ تصدق في الاخر هتطلع الست دي اغنى مني ومنك. روح يا عبد العزيز، شوف هتعمل ايه. يلا روح اتكل على الله. يلا سلام عليكم. مع الف سلامه يا سيدي. احمد، عارف ايه؟ اخد بعضك كده ورايح على فين؟ لا ده انا رايح مشوار صغير لغايه اول الشارع كده وراجع على طول. انا سمعت انك اليومين دول لازق عند بلح. ايه الحكايه؟ ما انا لا بنقعد عنده يعني بنقضي واجب، يعني بنقضي وقت. احمد، اخر تكون ناوي تخلع. انت شايف اللي بيموتوا في عرض البحر. لا خلي بحر ايه واخلع ايه، مفيش كلام من ده. على كل حال انا كلمت لك المدير عندي في الشغل. لا خالد الله يخليك، لا مدير ولا حزنون. لا انا مش عايز اشتغل في وظيفه حكوميه. انت عارف يا خالد الوظيفه الحكوميه دي يعني عامله زي المقبره. انا لو دخلتها من هنا مش هخرج منها. انا ما اقصدش حاجه يا خالد، انا اسف. انا بس عايز اقول يعني ان انا مش عايز اضيع عمري في مصلحه حكوميه. ده يقول لي
يعمل كده وده يقول لي ما تعملش كده، واخر الشهر اخد لي ملاليم لا ياكلوني ولا يكسوني. ولا انا غلطان يا خالي؟ لا ليك حق، ليك حق. انا اسف يا خالي، ما اقصدش. لا لا حبيبي، لا مفيش حاجه، مفيش حاجه. مش يا خالي، مش هسامحك. شكرا يا ابو حميد. ايه يا بنتي، هتفضلي قاعده كده قدام المرايه لحد امتى؟ هو انت ايه اللي مضايقك يا منى؟ خايفه عليكي تتجنني مخك يتلحس. لا يا حبيبتي ما تخافيش عليا، اللي بيتجنن ده اللي ما بيعرفش يبص للمرايه. انما بقى يا بخت اللي مرايته بتحبه. تصدقي انك بايخه وقلة الذوق. بقول لك ايه، انا مزاجي عنب ومش طالبه معايا واحده زيك تبوظهولي. ايه مزاجي عنب دي؟ ما تنقي الفاظك. ايه واحده جايه من الشارع؟ بقول لك ايه يا بنتي، انت بنت معقده ومستفزه، انا مش عايزه اتكلم معاكي كتير. روحي شوفي حد غيرك اتكلمي معاه خلاص. تصدقي بالله ان انا غلطانه انا جيت لك اصلا. ما تغلطيش تاني. مستفزه. الو، انا اسفه يا استاذ لؤي على الازعاج. انا بس حبيت اكلمك عشان اشكرك. لا تمام، انا هاجي طبعا بكره، متقلقش. باي باي. اختك مروه دي هتتهبل من كتر قعدتها قدام المرايه. مالكيش دعوه بيها. هو ايه اللي ماليش دعوه بيها دي؟ واحنا مش اخوات وعايشين في بيت واحد؟ منى انت عايزه ايه؟ هاتي من الاخر. زي ما بتعمليش الهيصه دي كلها وقلبت الوش دي غير ما تكوني عايزه حاجه. يا بنتي انا صعبان عليا بس فلوسها اللي عماله تصرفها في الحاجات اللي بتحطها على وشها. انا مش معاكي خالص يا كاميليا في اللي انت بتقوليه ده. ده حقك ولازم تاخديه من حبايب عينيهم. يعني اروح امسك في خناق الناس؟ خناق ليه؟ هو ده مش حق؟ والله العظيم انا مش فاهمه. يعني الله يرحمه كان جوزك ودي شقته وانت ليكي حق فيها، يعني ايه المشكله لما الامور تتصفى؟ انا لو منك هقلب الدنيا. ماشي، انتوا بقى اللي ناسيين ان الشقه دي في بيت عيله وانا ما خلفتش، يعني هم ليهم حق فيها. في الاخر بقى اروح امسك في خناق الناس عشان الكم مليم اللي ليا؟ والنبي لو مليم واحد حقك يا كاميليا ولازم تاخديه. ده ايه الهم ده؟ اقول لك على حاجه يا كاميليا بس ما تزعليش مني. انا هزعل منك ليه بقى ان شاء الله؟ بصراحه انت كده غلطانه انك اتجوزتيه من الاول. ماشي يا اختي. قولي لي بقى، هو انت يعني كنتي بتحبيه قبل الجواز؟ قصدي قبل الجواز ما حبيتهوش، لكن بعد الجواز تقدري تقولي يعني حبيته، بس مش قوي. بس كنت بحترم، وعشان كده مش عايزه ازعل اهله. وايه دخل الكره والحب بالحق يا كمالي؟ يعني هو فعلا ممكن الحب يجي بعد الجواز؟ طبعا، زي ما في كتير بيحبوا بعض قبل الجواز وبعد الجواز يكرهوا بعض موت. انا عن نفسي مش هتجوز واحد الا وانا بحبه جدا ولازم أأمن نفسي معاه. يعني ايه؟ يعني لازم يعرف ان لو زعلني هيقاع دم قلبه وهيروح في 60 ده. يا شيخه تنيلي، هو ده يبقى حب؟ لا دي اسمها حرب. انت يا بنت متعقده من اللي بيحصل لي؟ لا خالص، انت بس صعبانه عليا. صعبانه عليكي ليه يا اختي؟ ما انا كويسه اهو زي الفل. بقول لك يا كمال، يعني انت ازاي حبيتيه بعد الجواز؟ يعني هو عمل ايه بالظبط عشان يخليكي تحبيه؟ طب اقوم انا بقى. يلا قومي وافضلي لغي كده، هتتخني وتبقي قد كده. ولا حاجه، كان طيب. يعني هو في حد بيحب حد بس عشان هو طيب يا كاميليا؟ أنا من أول يوم حسيت إن هو عارف إني مش راضية عن جوازي بيه. يمكن قال لي ده بشكل غير مباشر، لكن عمره ما قال لي كلمة تضايقني. بالعكس، كل مرة كان بيضمني فيها كنت بشوف في عينيه أمل. أمل إني أتغير وأبقى معاه بعقلي وقلبي قبل ما أكون معاه كزوجة.
وايه تاني؟ خليني اتكسف من نفسي من كتر ما كان بيعمل المستحيل عشان يحافظ على البيت اللي بناه. كان بيدافع عني، كان طول الوقت بيفكر فيا وخايف عليا حتى وهو تعبان، لكن عمره كان قصير. بس هي الدنيا كده، دايما بتاخد اللي بنحس بقيمتهم متأخر. ياه، تعرفي يا جميل انا نفسي احب قوي. انتي عارفة ان في ناس ما بتعرفش تحب؟ لا فهمتي بقى. هتفهمي يا اختي، مستعجلة كله هيجي على حاجة، متقلقيش. في 60 داهية. انت فاكرني همسك فيك واقول لك اقعد ما تسيبنيش؟ لا يا اخويا، خدت منك ايه؟ روح، انت بس قاعد تاكل وتشرب وتربي في لحم. عارف انا هكسر وراك لا، هكسر وراك زير. يا ريتني كنت جوزتك بنت سمية. كنت انت رحت بدل الواد الغلبان اللي راح حاضر ده. انت عارف يالا هصرف معاش عليا انا بس بدل ما اصرفه على 2. هجيب لنفسي اللي انا عايزاه. بكره هنزل اجيب. بكره ليه؟ لا يا اخويا، من دلوقتي هنزل اجيب لي جلابيه واغير عفش البيت كله. انت طالع لابوك كان اناني، سابني لوحدي برضه. مات وسابني لوحدي في الدنيا. يا واد اقعد، يا واد اقعد نتعكز على بعض، ما تسيبنيش كده. يما فهميني، حاولي تفهميني. انا متاكد ان كلها شهر واحد وهرجع اخدك على ايطاليا. ايطاليا ياما، ايطاليا. تاخد ايه؟ ده اللي بيروح بيرجع، اللي بيروح ما بيرجعش. البحر عالي يا ابني. انت عايزني ابقى زي خليله، ابقى ماشيه مخبوله اشتم في البحر وفي الناس وفي الدنيا؟ خليله مين ياما؟ خليله مين؟ انت عارفه كويس ان انا حاجه وابن خليله حاجه تانية خالص. ابنها كان عايز يعدي برضه، راح ما رجعش. انت طالع لعوض ابوك، كان بيسيبني كده برضه وهو عايش. كان يروح اسكندريه ويسيبني هنا. كان يروح يقعد على القهوه يضحك وينبسط مع صحابه ويسيبني انا للهم هنا. ياما خلاص ما فيهاش قول تاني، انا مسافر يعني مسافر. استنى يا ولد، ادعي لي بقى بدل التقديم اللي بتقطمه لي ده. يا ولد استنى. في 60 سلام. اهم حاجه بالليل تكوني مستفه ورقك، كل حاجه تمام ولو قلت تمام عشان نخلص على طول. اوكي. سامح بيه، اهلا. مش تقول انك هنا؟ زينب هانم. اهلا اهلا. ازيك؟ انت ماشي ولا ايه؟ للاسف، لو اعرف ان سيادتك موجوده كنت جيت سلمت عليك. لا انا كمان ماشيه، لو في حيله ذوق توصلني، عربيتي في الصيانه. طبعا، ده شيء يسعدني. يلا. مامي، انا بس كنت عايزه اتكلم معاكي. وانا كمان يا روحي، بس عندي مشوار وبيني وبينك ما صدقت الاقي توصيل. باي يا روحي. اتفضلي يا فندم، اتفضلي. يلا. مالك يا عم مكلضم كده ليه؟ هتبقى حلوه، هتبقى حلوه والله العظيم، صدقني. اسمع مني انا. شغل لنا يا عم اي حاجه كده تصحينا بدل ما احنا نايمين منك كده. يلا يا بابا شد شويه بسرعه، عاوزين نخلص بقى، نخلص من العالم دي. الله. ايوه يا باشا. الله، انت نسيتنا ولا ايه؟ ايوه يا باشا، وصلنا الحمد لله. نعم. ساعة زمن ونكون عندك. اوكيشن. سلام. عمري بين ليالي وتاه دول ايه دول بقى؟ هو انت فاكره بس ان احنا اللي عايزين نشتغل؟ طب تفتكري هنشتغل؟ بنت انت مش قلتي لي ان انت كلمتي استاذ لؤي امبارح وقال لك ان احنا تمام؟ ايوه بس كان عايز ينزل يقابلني. طب وما نزلتيش قابلتي لي؟ كان زماننا شغالين دلوقتي. ما بحبش انزل اقابل حد لوحدي ما اعرفوش. يا مروه كنت كلمتيني كنت نزلت معاكي. ما اعرفش بقى، كنت خايفه يا حنان.
خوف ايه وهبل ايه؟ قولي يا رب بس، وهو ان شاء الله هيعدي العمله دي. ان شاء الله. مروه عبد العزيز. انا اتفضلي. جراح متولي، احنا هنقضيها قوالح ولا ايه؟ ما فيش هوف كده، اخواتك خرمانين يا جدع. هوف حالا الهوف، انت في ارض الهوف. ادينا اي حاجه كده. خد. ايه اتحبست ولا ايه؟ فعلا والله مني كده. دي ارض الهوف فعلا. منكم شويه شاي. امسك امسك امسك. تمام تمام تمام. الله ينور عليك يا متولي. بعد اللي انا قلته ده عايزين نرجع؟ ولو رجعت اقول ايه؟ انت لازم ترجع متولي. امك تعبانه قوي ونفسها تشوفك. يا عم انا مرتاح هنا ومبسوط هنا. الست هتموت يا جدع عليك. بيقول لك امك تعبانه وهتموت. امسك. وبعدين احكي لنا بلح عمل معاك ايه؟ بلح ده ابن شياطين، جابنا هنا ورمانا لواحد اسمه القبطان. القبطان ده يا سيدي خدنا وقعد يمطوح فينا يمين وشمال، حبسنا، مفيش ميه، مفيش اكل، مفيش شرب. ولا هوف هوف؟ هوف هوف ايه يا جدع؟ بقول لك مفيش ميه وشرب، يبقى فيه هوف هوف. هفف. بس في مننا بقى ناس ماتت، ناس هربت، وانا لما لقيت الناس بتهرب رحت هربان معاهم. لقيت شويه ناس قاعدين، اتعرفت عليهم، عرفت ان هم الكل في الكل واشتغلت معاهم. طب مش ناوي ترجع؟ ارجع ليه؟ ارجع لامي؟ يا عم انا مبسوط هنا، وبعدين ارجع لامي شايلها همي، مخلفه راجل تسند عليه، اروح انا اللي اسند عليها. لا وترجع ليه صحيح؟ ما انت القشه بقت معدن اهو، بقت واحد منهم ولابس وتمام وفل الفل. ولا معدن ولا نيله يا عم. اللي انت شغال هنا امتى؟ شغال في التهريب. تهريب ايه يعني؟ مخدرات؟ لا. امال سلاح؟ يا ريت. امال يعني بتهرب ايه؟ كتاكيت؟ اشتغلت ولا ايه؟ ولا اي كتاكيت يا عم. امال بهرب بني ادمين. بني ادمين؟ لا لا لا، بقول لك ايه، الواد ده ابن حلال وشغال تجاره حلال. يا عم يلا بينا من هنا يا عم. اقعد بس لما نفهم. فاهم متولي؟ انت شغال مع مين بالظبط يا متولي؟ بص يا احمد، انا شغال مع ناس تقيله قوي في البلد، تقيله قوي. بكلمه منهم ممكن يخلوا البني ادم ده فوق، وبكلمه تانية ممكن يحطوه تحت النار دي. لا يا راجل. او ربنا. طب بقول لك يا متولي، نسبة الناس التقيلة قوي دول، انا واخوك احمد مالناش في السكه دي، فكنا طالبين منك طلب بس. قول لك عايزين على الفجر كده نكون في مصر في وسط اهالينا يعني. خلصانه. هتروح. مش جايلك هوف هوف؟ يبقى هتروح. حبيبي ثانيه واحده قبل المكالمه واجيلكم. منورين والله العظيم. لو في واحده تاني هوف بس عشان احنا اتنين. ها؟ بيقول لك شغال مع ناس تقيله في البلد. انت تاني. انا عارف. بص انت ايه، مش هتسيبنا يا احمد غير اما يبقى في كلبوش. انا عارف انا بقول لك ايه. اتفضل قول لي ايه الفكره الشيطانيه اللي جات لك دلوقتي؟ عايز انتقم من بلح. طب ما احنا قفشنا الفلوس الصبح وحقنا رجع لنا، عايز ايه تاني؟ لا مش دي كل الفلوس اللي مع بلح. انا ناوي اخليه على البلاطه، لازم انتقم منه. طب هنعرف بقى يجيب فلوس منين تاني ولا هندور عليه فين؟ هو ده دي ما كانش يشيل فيه فلوس يعني؟ اكيد مش شايل فلوسه في البنك. اللي زي بلحه ده يشيل فلوسه في بيته. وماله؟ نجيب الفلوس ونشوف اخرتها ايه. بس انا هسألك سؤال يا ابو حميد. ارغي. الفلوس دي بقى اما ناخدها كلها حلال؟ انت جاي دلوقتي تكلمني في حلال وحرام؟ عادل قوم نام. قوم نام يا عادل. قوم نام مش ناقصاك. وهات السيجاره دي. سيبني انا افكر هعمل ايه. بقول لك يا ده عادل. ايه؟ اتلفت حواليك ليه؟ في ايه؟ تعالى ورايا. هتعمل ايه؟ متقلقش. يا عم احمد امني انت بس ومالكش فيه. يا عم اخرتها هنبقى حراميه كمان. ما تخافش. انا لازم اربي ابن الكلب. مش عارف اخرتها معاك انت ايه بس. فتح يا عادل. تعالى نط ورايا. يا عم انت هتعمل ايه؟ مالكش
مالكش فيه نط ورايا. احمد فلوس يا عادل، فلوس يا بنت امك يا بلح. انصر دين دماغك يا جدع. شفت؟ انا قايل لك وحويت، مش ممكن الواد ده يخبي فلوسه في بنك ابدا. بكره تعدي عليا من الفجريه من نجمه، فاهم؟ يلا يلا. معلم بلحة. أيوة. يا معلم بلحة. نعمين. هو احمد سافر؟ سافر مات؟ انا ما اعرفش عنه حاجه ومش عايز اعرف كمان، ولو كان مات يبقى ربنا رحمه مني. اوكيشن؟ ايش يا معلم بلحة؟ تصبح على خير يا معلم بلحة. انت اهل. يا ولد الحرامية! وعارف! امسكوهم! امسكوهم! يا حرامية! يا حرامية! حرامية! اوعى تهبطوني يا الكلب! بتعمل ايه يا ابن الكلب؟ اوعى جدع انت! اوعى جدع انت بقول لك! نهبوني ولاد الكلب! احنا اللي نهبتك! ايوه نهبتوني! لازم موتنا ورمانا في الصحراء! اموال يا جدع! بقول لك ايه؟ اوعى ايدك دي! يا ابن الكلب انت خدت فلوسنا! احنا نروح القسم بس مين؟ لا يا ولاد الكلب عيدك! تعالى هنا عاجبك؟ يا لهوي! يا لهوي! بس يا لهوي! اسكتي اسكتي وما تتكلميش! بقول لك ايه؟ خلاص لو سكتي هقول لك ابنك متولد فين، ماشي؟ ماشي؟ حاضر. هو ابني عايش؟ ابني عايش؟ عايش شفته؟ عايش يا خليل، لو شفته بعينيا الاتنين دول. بس بقى ايه؟ بلحة بلحة هو اللي رماه، صح يا حبيبي؟ رماه زي ما كان عايز يرمينا كلب. بس انا قلبي كان حاسس ان ابني عايش، وقلب الام ما يكذبش ابدا. حبيبي يا ابني، حبيبي يا ابني. في ايه؟ بقول لك ايه؟ نعم نعم. الشنطه دي عايز اخبيها، ماشي؟ لو خبيتها لي هجيب لك ابنك، ماشي؟ ما مش راجل ما جبتهولك، بس الشنطه دي فيها حياتي، ما تفتحهاش يا خاله. حاضر من عيوني يا وعد. ضناي، والله العظيم ما هفتحها. بقى. ده انت رديت لي روحي وجبت لي خبر خلاص ابني انا عايز عايش. اشوف متولي، خلينا بالك من الشنطه. على عيوني يا ضناي، على عيوني، ما تخافش. اطمن يا حبيبي، اطمن. قهوتك يا ست الكل. تشكر يا شيخ. بقول لك يا ست الكل، الواد خليل عمال يسأل عليك كل شويه، وناقص ان هو يجيب ميكروفون ويجيب منادي ونادي عليك في الحته كلها. وقال لي اول ما تيجي اتصل بيه بالتليفون على طول. اعمل ايه؟ ولا كلمه. انا قلت كده برضه. تصدقي بقى انك عايزه ضرب الجزمه؟ انت فين يا بنت انت؟ على فكره بقى الريس حلف 100 يمين ان ما كنت تدفعي اللي عليكي لو واقف الشغل معاكي. انا بقى قلت له اكيد فيكي حاجه. بابا مات يا نغم. البقاء لله يا حبيبتي. طيب بصي بقول لك ايه، سيب البضاعه وانا هوزعها على المقاطيع وكل واحد يبيع اللي يقدر عليه. لا انا هشتغل. يا بنت اسمعي الكلام بقى، ما يبقاش دماغك ناشفه. بقول لك هشتغل. سيبيها. اسيبها ده ايه؟ ده بدل ما تقول لها عنك. منى جدعه ب100 راجل وهتشتغل احسن من الاول كمان. باقي في حياتي.
بس انت برضو كان لازم تقولي لي، ولا احنا يعني شغالين مع بعض كده وخلاص سد خان؟ انا صعبان عليا ان بابا مات من غير ما يعرف انا بعمل ايه. معلش. انا عمري ما خبيت عليه اي حاجه الا دي. هو الوحيد اللي كان بيشجعني وبيثق فيا. لما كان بيسالني انت نازله رايحه فين، كنت بقول له رايحه المغم او ادور على شغل. ما كانش ينفع اقول اني بشتغل، ما كانش هيوافق، كان هيرفض. ايه رايك بقى ان باباكي لو كان عارف كان هو اللي هيشجعك ويقف جنبك، وانت تعملي حاجه غلط؟ ياه، انا حاسه دلوقتي بالذنب، حاسه اني غلطت في حقه اني ما قلتلوش. يلا بينا، يلا بينا قبل الليل ما ينزل علينا. اتمنيت ان انا اللي كنت مت مش انت. نفسي الزمن يرجع عشان اخليك تحس بقد ايه انت كنت احسن مني. على الاقل حبيتني بجد. بتحبيه؟ بتحبيه ازاي وانتي شايله صورة احمد معاكي؟ انت اتجننت؟ اللي وحشتني اطلع بره، اطلع بره حول بابا. بقول لك ايه، ابوك مش فاضل دلوقتي، مشغول بيتخانق مع امي. امك؟ امك دي ما عملتش حاجه عدله في حياتها غير انها جابتك. مش قوي يعني. اطلع بره وبس. بقول لك ايه، انت مش فاهمه قوي كده ليه؟ وعايزني اطريها ليه؟ روح قول لامك تقول وتطلعني من فوق راسها، وبعدين احتمال اطريها. لو قلت لك انا بحبك. طب وفي ايه؟ وانا كمان. انت كمان ايه؟ مش اطلع بره. اطلع بره فين؟ تعالي. طب بلاش الافلام العربي بتاعتك دي، ما بحبش الطريقه دي. سيبينا من الافلام العربي، خلينا في الاجنبي، خش على الاجنبي. وحياة امك. يا ستي طالما جبت سيره امي خلينا بقى في الهندي. تعالي. حلوه. اطلع بره. وفي احلى من الافلام.
طمنا عليك. عامل ايه دلوقتي؟ مش احسن؟ من بره ولا من جوه؟ اصل هتفرق كتير قوي. لو من بره تمام، على اتفز ولا حد يموت، لكن لو من جوه خربان على اخر كمان. متزعلش يا عادل. على فكرة أنا مش زعلان. لو هتفتكر إن أنا زعلان من العلقة اللي إحنا كلناها، أنا زعلان على حاجة تانية خالص. أنا زعلان يا عم أحمد إن إحنا كسرنا، طلعنا ورق ملناش ظهر. مش صح الكلام ده. احنا ولا ورق ولا ملطشة. هو بس اتكتر علينا هو ورجالته. عارف ده لو لوحده كنا كلناه بسننا. ده كلام جراد يا عم أحمد، كاتر علينا لوحده رجالته. النتيجة في الآخر اللي إحنا اتبهدلنا واتكسرنا. حياتك لا لبسه طرح. في الحارة ولا هنا؟ كان في الحارة كنت صدقتك، لكن أنا بقول لك إحنا هنا ملناش أي وزن. أنا وأنت هنا لوحدينا، لكن هو معاه رجالته. هنعمل معاه إيه يعني؟ بس أقول لك على حاجة، آخر حاجة كنت أتوقعها إن أنا وأنت نوصل نبقى في السجن ومع بعض، يعني راضعين من أم واحدة طول حياتنا مع بعض، لكن كمان في السجن. إيه يا أخي، مكتوب عليا أنت ولا إيه؟ يلي بتسأل عن الحياة خدها كده زي ما هي، فيها ابتسامة وفيها فيها أذية وحنية. ياما الحياة فيها اللي بيشقيها واللي قاسيها. الدنيا ريشة في هوا طايرة بغير جناحين، وبرضه احنا النهاردة سوا. يا خوفي ان شاء الله يا صاحبي هنكون فوق. يا خوفي بكرة هنكون فين يا عم أحمد؟ بقول لك ايه، معاك فلوس؟ أنت عايز فلوس؟ ما قلتليش ليه يا جدع؟ عمل خزنة قدامك إيه وأنا معاك المفتاح؟ يا عم معايا فلوس، اداني علبة سجاير شرارية من الراجل اللي جنبنا اللي نايم ده، يعني لو صحى. طب خلاص، شوف بقى اخوك احمد هيعمل ايه. شويش، عايز ايه انت؟ عايز اديلك 1000 جنيه. انت اتجننت مسجون انت؟ بقول لك هديلك 1000 جنيه. انت اتجننت ولا ايه؟ اسمع، مكالمة تليفون وهديك تمنها 1000 جنيه. ممنوع التليفون هنا. اسمع، هي مش هتكمل دقيقة واحدة، ماشي؟ وهديك اللي انت عايزه. 1000 جنيه زي ما اتفقنا، ولا من شاف ولا من دري. ماشي. اصل عليك. الو، يا متولي، انا احمد. يا ابني مش وقته يا ابني، اسمع مني. اللي هقولك عليه تنفذه بالحرف الواحد. هيتضايق مني على فكره. مش هيتضايق ولا حاجه، انت بس اللي ما تحبكاش. انا قلت لك هيتضايق بس اهو. كاميليا، انت اللي جابك هنا؟ عايزه اشوفك، اتكلم معاك. طب بعدين مش وقته. روحي دلوقتي وتعالي لي وقت تاني. مش هينفع. لوحدك. جيبها معاك ايه؟ اعمل ايه؟ شبطك فيا وعايزاك في موضوع مهم، اعمل ايه؟ اسيبها؟ جبتها. انجز. عملت ايه؟ امسك خد دول. انا ظبطت لك الدنيا مع الناس الكبيره هنا كلها، انا عارفهم. قعدتي بره دي ما كانتش على الفاضي. ماشي طمني بقى هتعمل ايه؟ ماشي خلاص احرق نفسك. يلا اسيبكم مع بعض. السلام عليكم.
قولي لي بقى انت. انتوا ايه اللغه اللي انتوا سيبك من متولي وكلامه، وقولي لي بس انت جايه عايزه قصدي عامله ايه يعني؟ عايزه اشوفك. انا مش قادره اصدق كل اللي بيحصل حواليا. ايه اللي انت وصلت له؟ اخرتها هتبقى ارض تسكن. بقول لك يا كاميليا، لو جاي ترغي معايا في الحوار ده يبقى روح احسن. انا جايه عشان خايفه عليك. انت احسن من كده بكتير. ليه بتعمل في نفسك كده؟ ليه بعمل في نفسي كده؟ انت اللي بتساليني السؤال ده. طب خلي حد غيرك يقول الكلام دوت، ما انت عارفه كل حاجه. انا مش جايه عشان اشوفك كده. انا جايه عايزه اشوفك زي ما بشوفك في احلامي، في خيالي. انا عارفه انه صعب ان الواحد يعيش لوحده لما بتضيع من بين ايديه كل احلامه، لكن مش معنى كده ان انت تعمل في نفسك كده وتأذي نفسك. الكلام الكبير اللي انت بتقوليه ده يا كاميليا، اعمل في نفسك كده وتأذي نفسك. لما توصل نفسك لحد هنا وانت ما تعرفش السبب يبقى بتأذي نفسك وبتنتقم من روحك كمان. احمد، انا واخواتي ما بقلناش حد. بقيت اقف قصاد كل واحده وهي عايزه تخرج كل يوم علشان تشوف دنيتها. مش قادره اسالها بتعمل ايه. عارف ليه؟ لان مفيش في ايدي حاجه، ما بعرفش اعمل حاجه، ضعيفه. في الوقت اللي كنت محتاجه لحد يبقى واقف في ظهري عشان يخليني ابقى قد المسؤوليه الكبيره اللي انا فيها. بس زي ما انت ما ظهرتيش، طول عمرك بتخافي من اقل حاجه، طول عمرك بتخافي من الدنيا. متقلقيش يا كاميليا، اخواتك هيبقوا زي الفل. اسمعي مني. ازاي بقى؟ وانا البني ادم الوحيد اللي كان ممكن يبقى واقف جنبي، بعيد ورا اسوار. يا كاميليا انا عمري ما كنت بعيد. لا بعيد وسبتني، لكن مش وقته الكلام. بس ارجوك يا احمد بلاش تبعدني. انا حقيقي محتاجك. ماشي ماشي يا كاميليا، انا مش هبعد عنك تاني. عارفه يا بت احلى حاجه فيكي ايه؟ ايه؟ انك حقانيه. انا فكرت في الموضوع اللي انت كلمتيني فيه. موضوع ايه اللي كلمتك فيه؟ نسيتي ولا ايه؟ ان احنا نشتغل لحسابنا. عم العالم، اهو ده الكلام. شايل قد ايه بقى؟ معايا 60 5. وانا معايا زيه. الله الله، جرى ايه يا جدعان؟ هو انا برا دي ولا ايه؟ يخرب بيت نقك. اثبت يا الحلويات دي ولا ايه ده؟ وريني الفلوس دي يا اخي ابعد. تعال وريني الشنطه. بس لا بالراحه بالراحه. تعالي بقى معانا كده. سيبها يا اخي انت كمان. ابعد عنها. اجري اجري. حاجة كده عمرك ما كنت تتخيليها يا بنتي يا سمر. واضح يا حبيبتي. على كلامك ده مدحت واخد باله منك شويه، صح؟ لا مش واخد باله مني شوية، واخد باله مني قوي. معجب يعني. بصي يعني هو أكيد معجب، بس أنا مش فاهماه، مش متأكدة منه قوي، لأن هو كل يوم والتاني مع واحدة أحلى من اللي قبلها. الحب أعمى يا أختي. أعمى إيه يا هبلة؟ وأنا يعني ما استاهلش؟ ده أنا زي القمر. عيب يا حبيبتي اللي بيقول غير كده. دول شرفوا. يا أهلا. انتوا جيتوا؟ كنتوا فين يا أستاذة كاميليا؟ هنبدأ غلاسة لبعض؟ لا أنا مش بغلس، أنا بفتح المحضر اللي بتفتحوه لنا كل يوم والتاني. كنتوا فين؟ تعشيتوا؟ لا لسه. هو ده اللي انتوا فرحين فيه وبس. منى رجعت؟ لا لسه. ايه اللي أخرها لغاية دلوقتي؟ ما اتصلتش بحد فيكم؟
مالك؟ يا ست في ايه؟ ايه اللي حصل؟ منى ايه اللي حصل؟ ايه اللي حصل؟ خشي. ايه اللي عمل فيكي كده؟ ها؟ يا منى اتكلمي. ايه اللي حصل يا منى؟ نهار اسود، ايه اللي بهدلك كده؟ بصراحة اللي بعتك حد ما اقدرش اقول له لا، بس الحكاية مش سهلة زي ما انت متخيل يعني. وبعدين مقابلة الكبير تحتاج ترتيب. يا كبير احنا من ايدك دي لايدك دي، بس هو يرضى عننا. جربنا يا معلم، جربنا وما تقلقش مننا، بعون الله هنرفع راسك. ده انا راسي مرفوعة بعون الله من غير حاجة. انت في الاخر لو نفعت انت اللي هتكسب. شوف متولي ده جاي من طرف عزيز غالي، راجل جمايله مغرقاني. عشان كده انا هقول لك المفيد. الباشا بتاعنا في الشغل ما بيعرفش في الوسايط، يعني تدفع تاخد تبيع، الفرق حلال عليك. طبعا يا معلم ده كلام سليم وانا موافق عليه. يعني انت معاك فلوس بقى؟ امال انا جاي اتكلم وخلاص. عايز كام؟ اللي يبتدي ب 150,000 كويس. معاك لغايه مليون. يا عم الحاج مليون ايه ده؟ يا متولي ما تتكلم. مليون ايه؟ هلاقي ناكل يا عم. انتوا مالكم انتوا؟ انا اللي هتصرف. هجيبهم منين؟ قلت يا معلم معاك لغايه مليون. انا هقول للباشا وهو اللي هيحدد، وانت ونصيبك، بس يكون في علمك. لو قال امين فلوسك تبقى عندي في ميعادها، تظبط هتتبسط. تمام يا معلم وانا قد القول. ينفع تديني اسبوع واحد؟ 10 ايام، يوم زياده بعديهم ما تجيش. وانا عندي قول يا معلم، هو اسبوع واحد بس. وانا عندي قول انا كمان 10. لو جيت بعد اسبوع اعمل لك اوفر ابو مليون اديهولك ب 900 عشان انت صدقت بس. استبينا يا معلمه، بس انا يا معلم لا مؤاخذه يعني كان ليا شرط. ايه؟ انا نفسي اقابل الكبير. الله، طب نشتغل الاول وبعد كده نبقى نتكلم ونشوف حكايه الكبير. ماشي بالاذن يا شباب، عالجوها مع بعضيكم. زي الفل ان شاء الله. فل يا عم احمد. زي الفل ان شاء ممكن الله. نعمل انت فين؟ انت جاي تشرب؟ يلا بينا. تخربها. تعالى بس يا احمد هنا تعالى متولي. يا عم فهمنا مليون جنيه اللي بتتكلم عليه واحنا عايزين ناكل اساسا. ما تقلقش يا احمد ماشي. انت عارف لو ما جبتش المليون جنيه دول في خلال 10 ايام ايه اللي هيحصل؟ قسما بالله يصفوك هنا. يصفوا مين بس يا عم متولي؟ انا ناقصاك انت كمان. هتشوف كلامي. عادل لو الان ابعد انت، والاخر مره بقول لك. بس انا قلقان عليك يا احمد. بقول لك ايه؟ رسيني. طب انت عايز تعمل ايه؟ ولو عرفت انا معاك في اي حاجه. انا هجيب لك 5000 جنيه هتديهم لاي محامي يعمل لها سجل تجاري لاي شركه بس بتاريخ قديم، بس الشركه دي لازم تكون معروفه ومشهوره. فهمت؟ مش فاهم اي حاجه. معلش مش مهم تفهم دلوقتي. اعمل اللي انا بقول لك عليه وبعدين هبقى فاهمك يا صاحبي. يلا بينا. يلا بينا يا متولي. ودينا في داهيه. مبروك علينا القرض يا رجاله. الله يبارك فيك يا باشا. تولي تعال نقول. كلم المعلم قول له احنا جاهزين. ها اظن كده بقى احنا ممكن نقفل الشركه ونوقف نشاطها. ليه يا ابو كرم؟ نقفل الشركه ليه؟ ايه يا عم اللي انت بتقوله ده؟ احنا لحقنا نقفل ايه يا عم؟ انا عندي حل. ايه هو؟ ايه رايكم نغير نشاط الشركه بس؟ تقصد ايه يعني؟ هقول لك اقصد ايه، بس ما تزعلوش مني يا جماعه، احنا اخوات يعني. نتغدى بس انا وانت وبعد كده مش عامل حسابك والله معلش. نتغدى انا وانت بس واحكي لك على اللي في دماغي. والله عارف ان انت اللي هتشعشع وتجيب الكبيره يا عدوله. اقول لك حته اكله بقى. صباح الفل يا عم سعيد. يا عم جمال. يا حبيبي ازيك يا عم جمال؟ يا ابو حميد اخبارك ايه؟ تمام. تعالى عشان عايزك في موضوع. والله العظيم انت ابن حلال، انا كمان كنت هكلمك عشان عايزك. اقعد تشرب الاول. هدى ورع. ايوه جاي. وامر يا استاذ احمد بتاعتي وشوف عمك جمال يشرب ايه. لا انا مش هشرب اي حاجه، انا لسه رايح الشغل. حاضر. خد يا عم جمال سيجاره. لا انا ما بدخنش ما انت عارف. صحيح انا نسيت. امورنا ابو حميد. بقول لك يا عم جمال،
كاميليا بنت خالي كانت كلمتني في موضوع كده كنت عايز اكلمك فيه. والله العظيم ثلاثة انت فيك الخير. بس انا كنت هكلمك في نفس الموضوع بالظبط. طب ايه صح كده يا عم جمال؟ وبصراحة المفروض يعني ان انا كنت اكلمك انت الاول يعني، بس انا قلت هي تقول وبعدين اكلمك عشان يعني الموضوع ما يبقاش كلام بس. وانا قلت برضو اجي دغري، انت عارفني ما بحبش اللف والدوران. وبعدين ما تاخذنيش يعني كاميليا وحدانيه وانا عايش لوحدي وعايز حد يونسني وياخد بحسي في الدنيا. يبقى انا كده غلطت؟ لا ما غلطتش ولا حاجه يا عم جمال، بس انت يعني شايف ان الوقت ده مناسب انك تتكلم في موضوع زي ده؟ بس هو بصراحه انا قلقت، قلت يعني احسن حد يسبقني ويطلبها، خصوصا اي حد من اهل جوزها. بس الناس دول مش هيسيبوها في حالها، هيفكروا يعني ياخدوها لاخو جوزها عشان يعني تبقى الحكايه كلها في حبهم. اما لو ما كانش كده هيقرفوها. فانا قلت يعني ما اسيبهاش لوحديها، او برضه وهي بتطالب بحقها يبقى حد واقف وراها جنبها كده يعني، ولا ايه؟ لا عندك العيب، عندك العيب يا عم جمال. بس انا يعني عايزك تأجل كلام في الموضوع ده شويه عشان الامور تمشي زي ما انت عايز بالظبط. بجد يا ابو حميد؟ اه بجد. وعايز كمان اطلب منك طلب. عين يعني ما تقولش لكاميليا خالص ان انا كلمتك في موضوع زي ده. ما تقولهاش ان انا قلت لك الكلام ده خالص، ولا انت فتحتني في السيره دي نهائي. طبعا طبعا، ولا هجيب اي سيره، ده انت تأمرني. شوف ربنا، تصدق انا كنت قلقان من رد فعلك جدا. لا ولا يهمك يا عم جمال، احنا نطول نناسبك يا عم جمال. الله يكرمك الله يكرمك يا ابو حميد. معلش انا هتكل على الله بقى عشان اروح شغل معاك. يلا اتفضل. السلام عليكم. السلام عليكم. مع الف سلامه. هو ده ولعه سك على القهوه. وحشتيني. انت جننت. انت جيت هنا ازاي دلوقتي؟ كاميليا هو انت ليه لغايه دلوقتي مش حاسه ان انا لسه عايزك؟ انا بحبك. طب ما انا عارفه. طب تعالي. انت مجنن. البلد بره ممكن يحسوا بيك. نايمين في سبع نومه. مين دول النمو؟ انت دخلت هنا ازاي؟ وانا خدت المفتاح بتاعك من غير ما انت تاخدي بالك وجيت هنا من غير ما حد ياخد باله ان انا دخلت. تعالي بقى. حالات البنات ولا يا بنت البنات هتصحى كده. بسم الله الرحمن الرحيم. لسه بحب. فيها ايه؟ ايه ده انت لسه صاحيه؟ قلقت شويه. ايه اللي قلقك؟ يعني مفيش. ما قلتليش عملتي ايه في شغلك؟ هشتغل. انا مش هرفض اي حاجه تخليني اخرج من اللي انا فيه ده. بقول لك ايه، سيبك مني، قولي لي انت مالك سرحانه كده ليه؟ ولا حاجه. تتودودوا في ايه؟ صوتكوا صحاني. بذمتك ولا انت اللي عماله تتقلبي طول الليل يمين وشمال ومحدش عارف ايه اللي في دماغك؟ بصراحة كده عقلي مش مريحني، عمال بيفكر قوي وبيجيب في اللي بيحصل شمال ويمين.
قولي لي انت بقى، تعالي هنا. عملتي ايه مع عمو جمال العريس؟ ايه الغباوه دي؟ ايه ده في ايه؟ وضع كده بيقول ان في حاجه شغلاكي مطيره النوم من عينك. ده هيكون بقى ايه اللي مطير النوم من عينيها؟ يا رحمه افندي. يا رب ارحمني من العيله الغبيه دي يا رب، عشان بقول الحقيقه. في ايه يا كاميليا؟ ما دام هو ابن عمتنا يعني ومن دمنا، طبعا ما بتحبيش شنكليه. شنكليه؟ انت بتلقطي منهم. هي مش محتاجه، هو عارف انها بتحبه. طب ايه؟ طيب في ايه؟ عشان بقت ارمله، يعني اتجوزت قبل كده وكان في حياتها راجل تاني. سمر وبعدين؟ سمر بتتكلم صح. لازم كاميليا تبقى عارفه احمد بيفكر ازاي، وهي ماشيه في الطريق الصح ولا لا. شوفوا بقى يا بنات، الراجل في مجتمعنا هنا عنده انفصام في الشخصيه. يعني ممكن يتجوز واحده اجنبيه لمجرد انه يعرف اسمها، او واحده عندها جنسيه تانية لمجرد انه شافها وحبها. بس يجي لحد عندنا هنا لازم نقدم له CV مصور ومدموج من 5 موظفين ومن الشارع اللي انت عايشه فيه واصحابها واهلها، عشان يتاكد انه الراجل الوحيد في قلبها وحياتها. حقه. لا مش من حقه، هو انت عبيطه ولا ايه؟ وانت عايزاني اعمل ايه؟ بصوا بقى يا بنات، من الاخر كده يعني، مفيش واحده فيكم تتجوز الا اذا كانت بتحب اللي هتتجوزه. والنبي يا كاميليا تكلمي قولي له. هقول، لان الست لما بتتجوز واحد ما بتحبوش تبقى عامله زي الواحده اللي بتشرب ميه مالحه، تفضل طول عمرها عطشانه ومفيش حاجه ترويها ابدا. الله الله الله، ده كلام كبير قوي. كاميليا، هو احمد يستاهل اللي انت عاملاه في نفسك ده؟ يستاهل. طب عايزه اسالك سؤال، انت واحمد قله الادب دي قصدها بوسه عاديه يعني ولا مش قوي؟ بس يا نصيبتي، كان اول يوم جامعه، كنت فرحانه قوي. كلمني بالتليفون وقال لي لازم اجيلك اوصلك، احتفالا بانه اول يوم. ايه ده حصل امتى؟ استني، ده اول يوم جامعه لما انت كنت هنا ودخلتي جوه لقيت جيبي شنطتك، هو جري وراكي عشان يساعدك وانا واقفه هنا؟ واقفه هنا زي القرطاس. اطول قرطاس شفته في حياتي. كنت مبسوطه قوي وانا مقرطصاه. طب اسمعي بقى، بدل بتحبيه يبقى لازم ندبسه، لازم يتجوزك. والخطه؟ اقول لك انا بقى ايه الخطه. بصي يا ستي، انت الانوثه اللي عندك اللي مدرياها دي كلها لازم تظهريها ونوقعه في شر اعماله، وتبقي قدام اهله كل يوم. ايوه، هو طلب مني ان انا اشتغل عنده في الشركه. طيب ما خلاص بقى، انت بتحبيه وهو بيحبك، ما تخلصونا. وانا ماسكاكي في حاجه؟ ما تقومي تنامي. بقول لكم يا جماعه، هو انتوا مش ملاحظين حاجه؟ ايه؟ احنا كلنا اشتغلنا. صحيح. والله، والدنيا ابتدت تزهزه كده وتلعب. عم جمال، كاميليا، لا على فكره كانش في داعي انك تقولي لاحمد اللي انت قلتيه. كان كفايه قوي انك تقولي لا وخلاص. ما كانش في داعي انك تقللي من قيمتي للدرجه دي. انا ما اعرفش انت بتقصد ايه، لكن انت عايزه تحفري لي قبر جنب ابوك يا كاميليا؟ ليه؟ كل ده عشان انا حسيت في لحظه اني قريب منك وعايز ابقى معاكي. انا ما حصلش اني قلت الكلام الفاضي ده، ما حصلش. الحمد لله، الحمد لله ان انت ما فتيش. بس على فكره بقى، اللي كان جوالي ده كان كبير كبير قوي، كبير قوي يا كاميليا. عمتي جمالات، حد يلحق ابو جمال، معرفش ايه اللي حصل، معرفش فجأة وقعت. مالك يا جمال؟ مالك؟ تغسل بسرعه. فجأة وقعت. فين صاحب الدكتور؟
بالراحه عليك بالراحه عليك. كويس انك جيتي. انا لو كنت قعدت مع سيده ساعه تانية كنت قتلتها. كاميليا، انا عايزاكي في موضوع مهم قوي. انا عايزاكي تاخدي الفلوس اللي اهل جوزك قالوا لك عليها، عشان انا محتاجه فلوس ضروري جدا والله هسددهم لك. وكمان عايزاكي تشوفي حل في موضوع الشقه. مش معقول هنفضل قاعدين في وش ام 44 دي. جمال مات. جمال مين؟ وهبقى انا السبب. هو في ايه؟ حصل ايه؟ وهيبقى اي حد بيقرب لي لازم يموت. انت بتقولي ايه؟ ويبقى كلام الناس كله صح. ده ايه الجنان ده؟ حلو المكان. شكرا على العزومه. انت يا بنت كل ما هكلمك تقعدي تطبطبي لي على ايدي، ما تنطقي تقولي اي حاجه من ساعه ما نزلنا خرستي خالص. اقول ايه؟ اللي تقولي ايه؟ مش نازلين نفك عن نفسنا ونتكلم وندردش؟ يا ستي انت اللي متضايقه. ممكن اعرف بقى متضايقه ليه؟ مالك؟ عارفه، بس مخنوقه. من ايه؟ انا عارفه برضه، بس مش عارفه ليه حاسه كما لو ان الدنيا عماله تقفل ابوابها في وشي. كل اعمل حاجه تبوظ، تكون نهايتي قربت. بعد الشر عليكي يا كمالي. انا فاهمه بقى انت عايزه ايه بالظبط. انت عايزه تتجوزي. ايه؟ غريبه اني فهمت؟ لا مش غريب، بس انا مش عايزه اتجوز عشان الجواز. بكره كل واحده فيكم هتروح بيت جوزها وانا هبقى لوحدي زي قرد قطع. يا ستي ما تخافيش، مش هتبقي لوحدك. جبت الثقه دي منين؟ واثقه ان الدنيا هتدي لكل بني ادم اللي هو عاوزه. يا صلاه النبي، كان يا اختي كل واحد عايز كان خد. ان شاء الله كل واحد هيعوز هياخد. يا بنتي ازاي؟ ما انا قدامك عايزه طول العمر ولا نلت حاجه من اللي عايزاه. يا كاميليا، السؤال هنا انت عايزه ايه بالظبط؟ عايزه تتجوزي تاني؟ عايزه تحبي حب جديد؟ عايزه تعيشي اللي انت ما عشتوهوش مع جوزك الاولاني؟ ولا عايزه تتجوزي حبك القديم احمد؟ انا مش فاهمه ايه الكلام الغريب ده. انا عايزاكي تعرفي في الاول وفي الاخر انت عايزه ايه بالظبط، والمهم انك تحققيه. ايوه انا عايزه ايه بقى؟ عايزه ايه؟ عايزه احب. طب حلو قوي. عايزه تحبي احمد، وعشان احمد يعني حبك القديم وهو اللي قدامك دلوقتي، فقلت يعني ان في امل انكم ترجعوا تاني. انت يا بنت سهلنا قوي على فكره. انا بنزل الف على كعوب رجلي من الصبح لاخر النهار، بشوف اشكال كتير قوي من الناس، عشان كده اتعلمت اكتر منك بكتير حتى لو انت الكبيره. عايزه الحقيقه. عايزه الحقيقه طبعا. نفسي احب الحب اللي كنت عايزه احبه قبل الجواز. واحمد ماله؟ وايه اللي ماله؟ احمد ده كان حب مراهقه، وعلى فكره انا اكتشفت الموضوع ده دلوقتي. هو اي نعم لسه انا بحبه شويه، بس ايه؟ بحاول اقرب منه، بحاول اكون جنبه، بحاول ادور على اللي حبيته فيه زمان مش لاقياه. انت عايزه تحبي احمد لما كنت بتحبيه وهو عنده 19 سنه ودلوقتي بقى 35 سنه؟ لا كاميليا انت هبله قوي. ما انا عارفه. طب بصي بقى يا ستي، سيبك من موضوع الجواز دلوقتي والحب، وخلينا في الاهم. احنا لازم نسيب البيت عند سيده باي طريقه عشان ممكن تحصل جرايم. ايوه عندك حق والله. ايه مالك؟ حد زعلك فوق ولا ايه؟ لا عادي مفيش حاجه. خش. كده عادي؟ عادي مفيش مشاكل. هتروق اعصابك، خد ما تقلقيش. ايه يا ست؟ صنع ولا ايه؟ لا تمام. اوعي تكوني فاكره ان انا يعني عشان بديكي سجاير كده فبقى انا علي العلي السيسي اللي انت واخده بالك منهم دول. لا حاسبي.
انا بس بعرف اقرا اللي قدامي كويس. والله؟ يعني ايه؟ يعني انت يا مروه غير كل اخواتك، انت عارفه سكتك مظبوط وعارفه عايزه تبقي فين، عايزه تبقي فوق قوي قوي، صح؟ وبعدين؟ وبعدين يا ستي الطريق الى الهدف اللي احنا عايزين نوصل له ده مرصع ببعض من رجال الاقتصاد والسياسيين في البلد. يعني ايه؟ يعني وجيه وقلم وجيه، واللي يحب وجيه، واللي يركب المركب اللي جاي منها وجيه. وجيه ده يعني كل حاجه، كل حاجه. الفلوس، مداخل ومخارج الحاجات، الدولارات، الشيكات، الموني. يعني انا وانت ورقصني يا جدع. تمام. بقول لك ايه؟ والله يا مروه ما حد يعرف يعمل الليله دي غير انا وانت. ماشي، بس قولي الاول عملت النصبيه بتاعتك دي ازاي؟ لا، نتفق الاول. نتفق يا احمد. شوف يا ستي، ايتن هانم، كل اللي حضرتك امرت بيه نفذ بالظبط. الله الله، على القوي عاد. اهلا اهلا، بقى انت قاعد في العز ده كله وسايبني مع العقارب في جحر العقارب وحدي، اكل طقه وافوت طقه واحط القرش على القرش. اخس عليك، اخس عليك يا جاحد يا ناكل للجميل. ايه دي ياما؟ اخس عليك. هفهمك، انا هفهمك. اما وانت خليت فيها اما بقى ياما، انا ما ينفعش اقعد مع ولاد خالي علشان زي الكبريت والبنزين والجاز والولاعه، وانت علشان تيجي وتمشي وتقعد في العز ده. ايه ده يا ولا؟ ده عفش مستورد؟ طبعا. وده يا ولا يا جزمه بتاكل ايه؟ مجوهرات؟ سايبني انا في الحاره والقشر وانت قاعد هنا، قلبي وربي غضبانين عليه. خلاص ياما خلاص، قولي لي بس انت عايزه ايه وانا اعمله لك. انا قاعده هنا، انا مش ماشيه من هنا يا حلاوه. تقعدي فوق راسي وهتني هنا. ماشي. وعايزه قمرير. عايزه ايه؟ عايزه قمريره شغاله يعني، وانا ما استاهلش ولا ايه؟ وانت عرفت منين كلمه كاماريرا دي؟ بيقولوا كده. ماشي، هجيب لك الكاماريرا دي. ماشي. انا عايزك تمدي ايدك وتاكلي. اكل ايه يا ابني؟ الحاجات دي انا ما اعرفهاش. فاكره يا اما لما كنت بتخبي مني الكباب؟ انا عمري. انا بقى عمري ما اخبي منك اكل. يا سلام، كل يا حبيبتي. انت خبيت مني البله كلها. دي بقى اسمها ميني بيتزا. ميمي بيتزا؟ مين قله الادب ده؟ ابعد ابعد. ميني بيتزا. كلي بس كلي. وانا ايش عرفني ده اكل يهود ولا لا ايه؟ لا لا يعجبك قوي. ميمي بيتزا. ده عيش يا معفن. بيضحكوا عليكم. ده عيش بس افرنجي. انا عايزك تاخدي راحتك في البيت ده كله، اعتبريه مش تعتبريه، هو اصلا بتاعك يا حبيبتي. كل ده بفضل دعواتك، بس انت بس بادعي لي. كده يا كبير الكميه كلها خلصانه وما عادش في حبايه واحده ناقصه. كويس. بس انت ايه بقى خيالك شارخ فين؟ انت مالك؟ انت تعمل اللي انا اقول لك عليه وبس يا ميتو، فاهم؟ تمام. روح ابعت لابو كرم. اهلا، ازيك يا متولي؟ ازيك يا مروه، عامله ايه؟ الحمد لله إيه كويس. الأخبار؟ الحمد لله. سمعت انت هتتجوز في ريال. بس هي لسه ما ردتش عليا، بس قريب ان شاء الله. ان شاء الله اكيد هتوافق، ما تقلقش، هتلاقي زيك فين. عن اذنك. وحشني يا احمد. يا اهلا يا اهلا. تعالي يا مروه، تعالي. قول لي بقى ناوي على ايه بالظبط عشان انا لازم افهم. ما انا قلت على كل حاجه. لا، هو انت في زيك
ده انت مش سهل ابدا. من فضلك مشي على نفس الخط بتاعك عشان انا عايزه افهم، وصدقني والله انا هنفعك. شوف يا مروه، عشان تشتغلي براحتك في البلد دي، عشان تشتغلي من غير ما حد يعمل لك شوشره في دماغك ولا يتعبك باسئله كتير، لازم يبقى عندك شعبيه. بمعنى؟ بمعنى ان الناس تحبك، تبقي نجمه، الناس تتمنى تتقرب منك، وده بقى مش هيحصل غير لما تشغلي ده. نشغله، بس تكلمني عن مكشوف، علشان انا بصراحه حاسه ان انت بتلف وبتدور عليا، وحاسه كمان ان انت بتستغفلني. ماشي، انا هجيبها لك على بلاطه. البلد دي فيها ناس اليومين دول عاملين نفسهم خبراء في الاقتصاد وفي السياسه، عمالين يطلعوا يقولوا كلام اهبل، وكل ما يقولوا كلام اهبل الناس تصدقهم اكتر. لا، انا كده عايزه افهم اكتر. وجيه ده لسه محتفظ بمكانته، تقيل، محافظ على نفسه. صحيح، عندك حق. لما بيطلع في التلفزيون ويتكلم الناس كلها بتسمع كلامه، هو عارف بيقول ايه كويس قوي، وبيبقى كمان عارف رد الفعل قبل ما يتقال. وبعدين؟ انت حظك حلو يا مروه ان انت اشتغلت في شركه كبيره، شركه غيرت لك طريقه لبسك، غيرت لك اسلوبك، وانا متاكد انك بتخططي انك تسكني في مكان تاني خالص غير الحاره، مكان فوق قوي. كمل. اللي اسمه وجيه ده بقى احنا عايزين نشتغل عليه، عايزين ندعمه، عايزين نغرقه فلوس عشان يرضى عننا، ونبقى مع بعض سوا نحضر مع بعض كل حاجه، مهرجاناته، اجتماعاته كده يعني. وهو هيرضى؟ هيرضى، لانه لو كان عايز يرفض كان رفض من الاول. عشان كده انا النهارده كنت عنده، كنت عايز اجس نبضه. وعرفت الاخر ايه؟ مروه، انا عرفت طريق الفلوس تيجي منين، لكن ناقص لي السلطه. تخيلي بقى مروه، لو انا معايا السلطه والفلوس. طب وانت هتستفيد ايه بمعرفتك بأيتن؟ أيتن تعرف مدحت؟ طب ما انا اعرفه. لا، تفرق. أيتن منافسه لمدحت، انما انت يعني ما تاخذنيش، لسه صغيره، لسه سكرتيره لمدحت، ومدحت ده بقى من اهم رجال الاقتصاد الموجودين في البلد، ومعرفته مهمه قوي. ناوي على ايه يا احمد؟ ناوي على ايه؟ ناوي ابقى الملك. واو، ده انت مش سهل خالص. بس خد بالك بقى، لو انت هتبقى الملك وانا سهلت لك سكه من السكك، لازم اكون انا كمان الملك. عايزه تبقي الملكه يا مروه؟ عينيا. وبالنسبه لموضوع ايتن انا هظبطه لك، بس مش عن طريقي. امال عن طريق مين؟ ميرا عندها اليومين دول، هكلمها واشمشم لك على الجو هناك عامل ازاي. ماشي، وانا موافق. البلاغ موجه من لؤي مدير الشركة عندك ومن مراته مدام حنان، بيتهموك بأن أعمال الشركة الأساسية بقت تجارة البشر والدعارة، وإنك واخد مهنة الأزياء دي مجرد ساتر مش أكتر، وإنك بتشغل البنات اللي بيشتغلوا عندك دول في أعمال منافية للآداب. أنا ممكن أسأل حضرتك سؤال؟ طبعا. ترى الأدلة موجودة ومتظبطة برضه ولا ده مجرد اتهام؟ لحد دلوقتي مجرد اتهام. الأمر كله ما فيهوش أي دليل؟ بالفعل. أمال على أي أساس سعادتك تم التعامل معايا ومحاصرة شركتي بالشكل السخيف اللي أنا شفته ده؟ إلا إذا اللي كان مقدم البلاغ ده مش لؤي. يعني اللي مقدمه شخصية تانية خالص، والشخصية دي مهمة جدا لدرجة إن بلاغه بيتحرك له اسم بحاله وبكامل قوته، مش كده ولا إيه؟ شوف يا أستاذ، أنا مش هقدر أقول لك إن ده ما حصلش، بس في نفس الوقت ما أقدرش أتعامل مع البلاغ على إنه بلاغ كاذب. من الآخر حضرتك، يعني أنا هتحول للنيابة وهبات في الحجز الليلة، مش كده برضه؟ احنا في الاساس ما فيش بيننا وبينك حاجه، بالعكس احنا كنا عايزينك تبقى معانا، عايزينك تحت بطننا، بس اللي حصل ده بقى غلطه. بمعنى ايه؟
شوف يا ابو حميد، انا جاي لك برساله، والرساله دي فيها خلاصك ونجاتك. هي ايه الرساله دي؟ انت هتخرج من هنا بيه باشا، وكل حاجه هترجع زي الاول واحسن. على فكره اللي عمل ده كله ودبر له وجيه انه بيكره نجاحك وشايل منك. راجل وسخ بتاع سياسه ملوش مله. وبعدين؟ الورق اللي وصل لك يجي لنا النهارده، تخرج انت بكره الصبح. بالبساطه دي؟ حبيبي مفيش حاجه مستحيله. احنا ما يرضناش ان انت تبات يوم واحد في السجن وانت مظلوم. على فكره مدحت خطيب هنا بنت خالك دخل الحجز دلوقتي، واحتمال ما يخرجش تاني ابدا. ومروه كانت شغاله معاهم في الشركه طبعا. الشركه بقى متهماها تهمه صعبه قوي. انا عايزك تفكر يا احمد، فكر وقول لي، وانا متاكد وعارف ان انت تقدر توصل لي وتتصل بيا. عن اذنك. بكام؟ مش فاهم. يعني اللي بعتك تتفاوض معايا قال لك اخرك كام؟ احنا بقينا جامدين قوي يا ابو حميد. انت عارف انت ايه مشكلتك يا ابو كرمه؟ انك دايما بتقول نص الاتفاق، عشان كده الدنيا بتفرط منك. انت مش ذكي يا ابو كرمه، عشان كده انا اتفاقي مش هكون معاك. انا اتفاقي هيكون مع اللي مشغلك، مع اللي بيدفع، مع اللي بيوفي بوعده. بيكرهك يا احمد، بيكرهك ومش عاوز يشوفك. قصدك مين؟ عزت؟ عزت. لا، انا مش قصدي عزت. عزت ده الراجل التاني، انا عايز الراجل الكبير. خلاص نخرج عزت. يبقى زي ما قلت لك، انت مالكش كلام معايا. الله، انت بايع بقى يا احمد. انت اللي بايع وانت اللي خسران. على فكرة اللي بعتينك تتفاوض معايا لما يعرفوا انك فشلت في المهمة دي كمان هيرموك، مش هيبقى ليك عازة. انت بالنسبة لهم بقيت ورقة محروقة، عشان كده بعتينك انت تتفاوض معايا. انا دلوقتي لو صرخت وعليت صوتي وقلت ان انت جاي عشان تتفاوض معايا واتهمك بكده، هياخدوك وهيستجوبوك، وساعتها محدش يسأل فيك يا حبيبي. فاهمني كويس ها؟ يبقى خلي بقى عزت بتاعك ده ينفعك. للأسف يا أبو كرمة أنت وقتك خلص. شويش، تعال خدني عشان عندي صداع. الو احمد، ازاي؟ لا انا كويسه الحمد لله، ما تخافش عليا. لا انا بسبعة الرواح. توحشني جدا. اول حاجه فكرت في ان انا اشوفك. انت اللي وحشتيني قوي، وحشتيني قوي مرة بجد. نفسي اشوفك. بقول لك ايه، انا ابو كرمه جالي جالي مقابله. هقول لك. طب والكلام ده انت هتعرف تثبته ازاي؟ انا سجلت المقابله كلها ما بيني وما بينه. هبعتها لك دلوقتي. ماشي، سلام. ايه انت ناوي على مكالمة تاني ولا ايه؟ التليفون معاك من الصبح. كل اللي انت عايزه هيوصل لك زي ما اتفقنا. حسابك تقيل قوي. ما تقلقش بقى، اهدى وقول هديت. ايه انت رجعت في كلامك ولا ايه؟ لا شكرا، كفايه كده. ايه
مالك؟ يعني هم خلاص ناويين يشيلوني الليلة كلها لوحدي؟ طب وانت ناوي تعمل ايه؟ هوافق. ايه؟ لازم اوافق. انا هنا مش عارف اتصرف. لما اخرج هعرف اعمل كل حاجه. احمد انا عايزك تفهمني بالظبط انت ناوي على ايه؟ انا؟ لا انا خلاص ناوي ترجع زي زمان. زمان قوي. ممكن اطلع على المستندات والاثباتات اللي بناء عليها تم احتجاز موكلي؟ كده بقى انا مع الاسف هضطر اتخذ كل الاجراءات القانونيه التي تؤكد ان موكلي في هذا المكان بدون اي سند قانوني. غير ان الجرايد ما هتصدق تكتب، والقنوات الفضائيه ما هتصدق ماده تلاقيها عشان تقعد تلت وتعدل فيها، واعتقد ان ما حدش هيتضرر في الموضوع ده غيرك. طبعا ده يؤكد انك لازم تطلق سراحه على الفور، ماذا والا هضطر اقدم بلاغ للسيد النائب العام شخصيا، وهضطر مع الاسف اتهم حضرتك انك انت محتجزه بدون اي تهمه مثبته اليه باعتبارها انتقام شخصي منك ليه. كفاره يا باشا. واخبار مروه ايه؟ تمام، ولا يكون عندك فكره. باشا اللي حصل ده بالملي بكره يبقى في برنامج. مش خايف؟ احنا خلاص يا باشا مش هنخاف من حاجه بعد كده. انا قلت محدش هيستقبلك غيري وانت خارج، عشان تعرف يا ابو حميد ان احنا مش ممكن نسيب بريء او مظلوم في السجن. على فكره الواد وجيه ده واد زباله، وانا قدمت كل الاوراق اللي تثبت تورطه في القضيه، وبعلاقاتي قدرت اعمل كل حاجه عشان اخرجك من السجن. يلا روح هات حاجاتك عشان نطلع نخرجك من الاسم. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. صباحية مباركة يا عروسة. عامله لكم جوز حمام بقى يستاهل بقكم. حمام على الصبح كده يا سيدة؟ امال ايه، يرموا عظمهم. ما تيجي يا منى. سبقتك يا حبيبتي بالهنا والشفا. يلا يا عروسة كلي. في يا عمتي مالك؟ في ايه؟ هو انا قلت حاجة غلط؟ ده انت وشك منور وقايمة زي القمر. الله عليك. والله انت ست زي العسل. ابني احمد حبيبي ده رايح. وحشتني يا امي، وحشتني قوي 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 قوي. الحمد لله على السلامة، الحمد لله على السلامة يا ابني، الحمد لله على السلامة. الحمد لله على السلامة. الله يسلمك. الحمد لله على السلامة. الله يسلمك. الحمد لله على السلامة. الحمد لله على السلامة. الله يسلمك يا كمال. أكيد أنت أحسن دلوقتي. الحمد لله. هي مروه فين؟ جوه في أوضتها تعبانة. صاحبك خرج. أحمد خرج. اه، ما انا جاي عشان كده. مبسوط؟ المهم انت. أنا مبسوطة قوي، لأن مش هيبقى في أي مانع إننا نحدد ميعاد لفرحنا. ولا أنت رجعت في كلامك؟ انت عارفه ان احمد وحشني قوي ونفسي اشوفه. هو فين؟ هو جوه مستنيك كتير. طب انا هدخل اشوفه. احمد. أول أوضة على اليمين. احمد. أول أوضة. احمد.
الواد ده بيموت فيكي. وبعدين ايه في ايه؟ هو انا شويه ولا ايه؟ لا يا اختي انت شويتين. هعمل لكم جوزين حمام، يلا شدي حيلك. ان شاء الله. وحشتني يا ندل. وانت كمان يا عادل، وحشتني قوي. انا عارف ان انا كنت مقصر معاك، بس عادل اللي انت تعرفه اتغير كتير. تصدقني لو قلت لك انا كمان يا عادل اتغيرت. انا عارف كلنا اتغيرنا. هسيبك انا بقى عشان تبقى براحتك. الحمد لله على السلامه يا صاحبي. وحشتيني. كنت هموت بسببك على فكرة. اوعي تقولي كده، لان انا ممكن اموت عشانك مليون مره. انت هتنصب عليا ولا ايه؟ انا برضو. انت نسيت ان انت تاريخك كله عندي؟ عندك حق، للاسف مش هقدر انكر. عارف انا طول عمري يعني جامدة، وعمري ما كنت اتخيل ان انا اقلق على حد ولا افكر في حد قوي كده، وخصوصا انت. انا اصلا ما كنتش بطيئة اشوف وشك. اقسم بالله وانا مرة. بس واضح ان اللي كان موجود ده ما كانش الحقيقي. الحقيقي هو ان انت كنت في قلبي وانا مش واخده بالي. تصدقي بالله يا مروه، والله العظيم وانا كمان. هو ايه اللي والله العظيم انا كمان؟ هو انت مفيش اي حاجه عندك تقولها؟ عارفه يا مروه، انا طول عمري قلبي مقفول، ولما كان بيجي لحظه احس ان فيها ان ممكن قلبي يتفتح لحد، كنت انا بقفله بايديا، عشان انا كنت متاكد ان اي قصه حب هعيشها هتكون اخرتها فشل. تعبت نفسك على الفاضي. عندك حق، انا فعلا غبي قوي. طب انا عايزه اسالك سؤال. انت تأمري. حسيت امتى يعني ان انت بتحبني؟ اول ما حطيت رجلي بره السجن. يعني من ساعه واحده بس؟ لا، كانت ساعه حوالي تقريبا 1:30 كده. غلس قوي. بجد يا مروه، انا اول ما خرجت من السجن حسيت احساس عمري في حياتي ما حسيته. حسيت ان انا ما فيش حاجه في دماغي غيرك انت بس. عشان كده قررت ان انت اول واحده في الدنيا كلها اشوفها اول ما اخرج من السجن. مروه، انا بحبك قوي. وانا عشان عايزه اصدقك هصدقك يا احمد. كده يا ابو كرمه انت هتخش معايا في سكه غلط، وانا ما بحبش اللوح. طب شوف بقى يا ابو كرمه، انا خلاص بايع. انا كده متهدد ساعه ما حطيت ايدي في ايدكم، وانا متهدد. ايش ضمني بعد ما تاخدوا مني اللي انتوا عايزينه كله ما افضلش برضه متهدد؟ انا عايز افهمك يا احمد. ولا افهم ولا ما افهمش، هو ده اخري. اخرك معايا بكره بالليل. وفيت هوفي، ما وفيتش ما تسالنيش. ماشي يا احمد. يعني انت في ميعاد معين مثلا ناوي تتكلم فيه ولا ايه؟ بالك 10 دقايق عمال تضربني في كتافك وعمال تلعبني في ايدك وتدعكها فيه، ايه ما تتكلم يا عادل. طب نجيب سيجاره كده عشان افك واعرف اتكلم. عارف الحاجات دي بتسهل الموضوع شويه. بس كعب مفيش هوف مفيش هنا هوف. هنا ازاي طيب؟ يلا قول لي اذان صاغيه.
اتفضل اتكلم. ولا انت قلقان مني يا علي؟ لا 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 لا، ده انت رجعت احمد صاحبي واخويا، اقلق منك ازاي بقى؟ بس يعني زي ما تقول كده انا مش عارف اقولها ازاي يعني. قولها بطريقتنا بتاعت زمان يا عادل. زمان. فاكر زمان يا عدولة؟ فاكرة. انا هتجوز كاميليا. لا يا راجل. وايه الجديد يعني؟ انت عارف ولا ايه؟ انا عايز اقول لك حاجه قبل ما تكمل كلامك. انا ومروه طلعنا شبه بعض قوي. انا مستغرب ازاي ما كنتش واخد بالي منها. بيني وبينك انا مش متخيل حياتي من غيرها. انا مش متخيل اصلا ازاي ممكن احب واحده غيرها بجد. احمد انت بتحب مروه ولا بتهرب من كاميليا؟ ايه يا ابني التفكير العبيط اللي انت بتتكلم فيه؟ ايه ده؟ ما تزعلش، حاجه خطرت في دماغي قلت لازم اسالك. مش انت اخويا يعني ولا ايه؟ عادل، انا عمري ما حبيت كاميليا، ودي حاجه انت عارفها كويس. ده انت بنفسك يا اخي قلتها لي اكتر من مليون مره. دي حقيقه، كنت كل ما اسمعها منك صراحه كنت ببقى مبسوط، بس ما كنتش مصدق. بس طلعت انت فعلا صح. بس استنى عليا، تعالى هنا. انت ازاي قدرت تخبي الحب ده كله في قلبك يا اخي ومحدش يحس بيك؟ يا اخي ده انت جبار. عشان انت غالي عندي يا واحد. انا عندي استعداد ان اخسر اي حاجه، اهم حاجه تكون انت مبسوط، حتى لو هاجي على حساب نفسي. واحنا صغيرين واحنا بنتشاقى وانت كنت بتعمل حاجات غلط كتير كنت ببقى رافضها، بس كنت بوافق عشان ما اسيبكش لوحدك. حتى لما قلت لي على موضوع بلحة في السفر كنت رافض، مش عايز اسافر، بحب البلد دي انا قوي، بس وافقت عشان برضه ما اسيبكش لوحدك. حتى ما كبرنا اشتغلنا في اللي اشتغلنا فيه كنت رافض، ما كنتش عايز امشي معاك في الطريق ده، بس برضه قلت لا. بس انت ما رضيتش ترجع في كلامك، برضه ما رضيتش اسيبك لوحدك. كنت ضايع حياتك وضايع نفسك يا عادل. انت حياتي، انت صاحبي واخويا اللي عشت معاه ساعة ما ابويا وامي ماتوا. فتحت لي بيتك انت وسيدة، نمتني على سريرك، اكلتني اكلك ولبستني لبسك. الصداقة اللي بينا محدش فرضها عليا، انا اللي اخترتها. تقوم تضحي بالحب ده كله علشاني انا؟ قلت لك انت اخويا، اخر حاجة ممكن اتخيلها ان انا اخسرك. وبعدين انا كنت متخيل ان انتوا الاتنين بتحبوا بعض، كان لازم اسكت، مش قادر اتكلم. تصدق بالله يا عادل، اقسم بالله يا اخي، اقسم بالله انت اعز صاحب عندي. انا عمري ما شفت صاحب اجدع منك في حياتي. بقول لك ايه؟ ايه؟ انا بكره هنزل اشتري فستان الفرح بتاع كاميليا. ايه ده؟ هو انت ناوي تعمل فرح ولا ايه؟ كاميليا تستاهل ان انا اعمل لها اكبر فرح في الدنيا كلها. تفتكر كاميليا هتيجي؟ صراحة انا بحاول اقنعها، بس يعني عايزك تساعدني في الموضوع ده. ربنا يبارك لك يا عادل، ربنا يوريك احلى ايام في حياتك. انت هتيجي؟ طبعا يا عم. هو ده فرحك انت؟ لا، ده فرحي انا يا عادل. بس في حاجة كنت عايز اقولها لك. ايه؟ احنا عاملين مينيمم بس. ربنا يخليك يا ربنا ما يبعدنا عن بعض ابدا. رايح فين؟ رايح فين؟ هسحب عمرك زي ما سحبت عمرك. هربتني منه هحرمك من حياتك. قلبك
اهدى يا مسفل يا مسفل يا مسفل اهدى متولي انت فين يا ضنايا؟ خدت بطارك يا ابني. نام مرتاح نام مرتاح يا ضنايا. الجنادي حرمته من عمره زي ما حرمني منك. انا مش فاهمه، هو انت واخداني فين؟ عند عبد الله. عبد الله مين؟ عبد الله يا ايتن. وانا جايه هنا ازور واحد كان عايز يموتني؟ جاي اطمن على واحد ودانا في 60 داهيه ودمر حياتنا؟ بيموت هيروح في 60 داهيه. استني هنا. استنى ايه يا ميرا؟ انت جننتي ولا ايه بالظبط؟ ايتن اصل انا يعني انت ايه؟ ما تنطقي يا ميرا. هو اللي كلمني ايضا وقال ان هو مش عايز يموت غير لما تسامحيه، خايف يقابل ربنا. صدقيني مش هنخسر حاجه لما نقف جنب واحد حياته بتنتهي. ما يغور ولا يولع. انا مش طايقه اشوف وشه. حقها ما تشوفوش ولا حتى تسلم عليه، بس برضه مش هتخسر حاجه يعني لو دخلت له. شوفي يا ايتن، الراجل اللي جوه ده اذاني كتير قوي، كان سبب في موت ابويا واذاني في حاجات كتير. رغم كده برضه انا جاي له وهخش ازوره. طب وانا ايه اللي يغصبني يعني اني اعمل حاجه زي دي؟ بصراحه مش عارفه اقول لك ايه. شوفي يا ايتن، بتهيألي انك عارفه ان احنا عملنا حاجات كتير قوي غلط، سواء انا ولا انتي ولا بابا الله يرحمه ولا حتى والدتك. بس احنا بقى ما نطلبش من حد يسامحنا لو احنا ما عندناش استعداد نسامح الناس. عشان خاطري يلا يلا. سامحاك. كان عايز يقول لي حاجة. لا خالص، هيقول ايه؟ ما كانش عايز يقول حاجة.
لا كان عايز يقول حاجه يا اميره. انا حسيت. لا ابدا، الحكايه كلها بس انه كان عايز يعني الناس اللي هو اذاهم يسامحوه قبل ما يموت. لا كان في حاجه تانية. حاجه تانية ازاي يعني؟ مفيش حاجه. خلاص الله يرحمه بقى. النسخه هتبقى في السوق دلوقتي. اهم حاجه المقابله كانت بيني وبين ابو كرمه في السجن، لازم كل الناس تشوفها. اهي اتفضل. انا متاكده ان الحلقه دي هتحقق اعلى نسبه مشاهده في مصر. كله يا حبايبي. بعد كده مفيش حد هياكل على مزاجه ولا هياكل وحده، واللي اسمع انه كل بره هبهدله. وانت افرد وشك اهو. كلي يا اختي، كلي يا حبيبتي عشان تربربي. الواد عادل يا عين امه بقاله مستنيكي سنين، مش اما يجي ياخدك بقى يلاقيكي كده ومعدومه. أنا بعدين معدومة؟ يرجعك يا بنت. يرجع مين ومعدومة ايه؟ زي الفل اهي، ده ما صدق ياخدها. هو هيلاقي زي كمال يا اختي بتفجر انوثه؟ يا اختي جميله وحلوه. وانت عامله ايه مع المحروس؟ مش عارفه يا عمتي والله، هو تعبان قوي وحالته زي الزفت. على فكرة أنا أعرف دكتور كويس ممكن يتابع حالته. هي الحالة النفسية. هو محتاج حد بس يدعمه نفسيا ويبقى كويس. طب ما تزوره انت. حاضر. والاختين الحلوين عاملين ايه؟ كويسين يا عمتي الحمد لله. وانتي يا ايتن اخبارك ايه؟ كويسه كمان. كويسه ايه وبوزك قد كده؟ امال فين الرجاله؟ انا كلمت مروان ما بيردش عليا، لكنه طفشوا ولا حاجه. وانا بتصل بعد ما بيردش. واحمد كمان اختفى. ولا مدحت كلمته تليفونه برضه مقفول. وسامح كمان. طب ده نصيبه يكونوا ملمومين على بعض وبيعملوا نصيبه. وصل لي الجواب شركه الشحن؟ وعملتي ايه؟ الطبيعي جاهز الحمد لله. على فكره بقى انا مش عاجبني الديزاين خالص. لا منى عندها حق، بصراحه التصميم ده وحش جدا، وبعدين متاكده ان الموديل ده مسروق. مسروق؟ لا يا فندم، على فكره ما ينفعش، انا متفقه بقالي اكتر من شهرين. على فكره الشركه مش هتتعامل معاك تاني. اوكي. اقول لكم ايه؟ انا خدت ابروفل من اهم محلات في باريس وهيعرضوا الديزاينز بتاعتنا. برافو. ماشي والله. طب يا جماعه انا عندي خبر ليكم حلو قوي. ايه؟ انا حامل. لا يا روحي مبروك. هاتي بوسه. الف مبروك يا حبيبتي. بنتي سخنه. طب يلا عشان سيده قاعده مستنيه. يا جماعه نجلاء حامل. نجلاء حامل وانا مبروك يا نجلاء. شكرا. مبروك يا عريس. عندنا اجتماع مهم. ربنا يستر.
بص دوس على ايه؟ سامعينك سامعين قولي قولي بس. عندنا اهم صفقه السنه دي للشركه. ايه بقى ان شاء الله؟ صفقه المايوهات الصيف. على اساس يعني ان في مواد شتوء ومواد صيف. انا عايزه البنات السنه دي على الشط تطلع لك كده. نجلاء حامل. والله انا سمعت. وانا ايه؟ انت مش حامل ها؟ يا عم منين؟ ما قلتليش ليه؟ طيب ماشي، انا هتبقى حامل ان شاء الله. خلاص، الموضوع موضوع وقت بس. ايه اللي جاب صورة بابا هنا؟